12 كيلو طحين، 80 غرام خمره، لازم ويا الطحين بدون الملح. من تخلون ملح تخرب الخمره عندكم. نخلط الخمره ويا الطحين. 7 كيلوات مي يكون بثلج، يكون بارد. هنا المي البارد بس على كيفنا، نخليه شوية شوية. هاي عجينة بيتزا نابولي المعاصرة. 25 غرام عندنا هنا، 10 كيلوات، 250 غرام ملح عندنا هنا. نضيف زيت الزيتون 160 غرام للتنعيم العجين فقط. العجين ما يلزق، يعني يرجع يصعد، يعني العجين مالتنا مضبوط. زيت الزيتون ونخليها من 3 ساعات الى 5 ساعات بالثلاجه. مي عندنا هالشيء هذا.